اهلا وسهلا ومرحبا، اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. ديروا capture كبير على هذا الاخر، اصبر شوفوا على هذا، ديروا capture على هذا الاسم هذا. صاي درتوه، هاي هاك حبيبي، هاك هذا هاك اتفضل هاك خويا، هاك. انا كنطلعوا لكم في نطلعوه في اول تعليق تلقاو الفيسبوك تاع السيد هذا تاع مولا هذه. يا جماعة الخير هذا راه وين راه ما يهضر ما يسمع، هذا راه انسان هذه تاعو كروستو موتور مازوت، لكم فيها محرك مازوت. عيطوا ابعثوا له في الفيسبوك، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه السبيقه قال لكم ما فيهاش، فيها الفرواء راهي وينه، ها فيها التنقار هنايا، ماشية 250,000، ماشية 250، ماشية بالكيلومتر، ماشية 254,000. صالوها نظيف، معناتها هذا ما تعيطلوش في التليفون تقولوا الو، لا خاطر يا ودي راه ما يسمعك ما يهدر. هذا تحب تعيط له ب la cam، تبعث له في طلب صداقه وتهدر معاه ب la cam وتشريها عليه، وتحبوا تجوا هنايا ندوكم لعندو، راه هنا هو من وسالة. كريسه قال لكم هو على حساب هضرتو قال لكم الصبيغه ما فيهاش، وصح ما فيهاش، على حساب راني نشوف فيها ما فيهاش صبيغه، الصبيغه ما فيهاش. 31 خلاص قال لكم تراك هنا في وسالة، قال لكم راني هنا في وسالة، هي راه 30. صح صح صح، قال لك راني هنا في وسالة، قال لكم راني هنا في عين وسالة ويلي جات، وراها الكواع توحه وهران. السومه قال لكم مازال ما سومونيش، اللي يحب يتواصل معاه ويهضر معاه، ذاك راني درت لكم الفيسبوك تاعو في اول تعليق، ذاك تلقاو الفيسبوك تاعو، ابعثوا له وعيطوا له عليها. هذا اللي نعرف عليها كروسه. واش نقول لكم، قال لكم موتور باطا و suspension، قال لكم الموتور ما ينقص ما يزيد، suspension زينة خيرات ربي. هذه المهم اللي يحب يعيط له، اللي يحب يتواصل معاه يتواصل معاه في الفيسبوك، ربي يحفظكم ان شاء الله. فيها شوية فروه في ال boîte caisse هنا، هذا مك، وفيها تنقارات خفاف كيما هاك، ها تنقارات كيما هذو، ها من هنا، هذا اللي انا وريته. صالوها ثاني خير ربي، موتور HD هذه كاينه، ربي يحفظكم ان شاء الله ومرحبا بكم. رانا في عين وسالة ويلي الجلفه، والسلام عليكم.